السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اول حاجة البنات غنبداو بها بسم الله على بركة الله، ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. غنقول لكم شكرا لكم بزاف، وعاد الهلا يخطيكم عليا على الكلام الطيب اللي كتخليوه. والله كلمة شكر قليله في حقكم. مرحبا بالبنات الجداد، مرحبا بالناس القدام، والف مرحبا، مرحبا باللي عاد دخلوا وتزادوا. والله شكرا لكم بزاف، الله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بيا. هنا اختي فيديو جديد، روتين جديد. كيف ما كتعرفوا اختكم فاطمة زهره دائما الحاجة بسيطة، من البساطة، حوايج بساطين كنسول بهم وكنقاد بهم، يعني الحمد لله. راه كاينين شي حويجات البنات بساط بزاف ونقادو بهم، يعني ماشي بالشرط حتى نديرو حوايج غاليين عاد نوضو ديك الساعة نقادو ديورنا ونسولوهم. كيف ما شفتوا انايا هنايا درت البنات هاد البليصه ديال التلفازه، ديال هكا ديال التلفازه، عجبني الديكور ديالها، كداك الديكور ديال التلفازه باغا نصايبو، يعني باقي مكتب ان شاء الله الرحمن الرحيم. نهار الكتاب غنقضيو خدمنا هما ليها الناس القدام، نقضيو بالنعاله تيجي في لاص الصباط. هنا اختي انا خرجت واحد الركينه من ديال التلفازه كيف ما كيقولوا، ديك زعما درتها بزز منها. كيف ما شفتوا الطاجيرات البنات كانوا عندي دوك ديال بيت البنات، كيف ما شفتوا كان عندي قبل كانوا ثلاثة في هذا الحيط وثلاثة في هذا الحيط. كيف ما شفتوا في الفيديو اللي قبل كنت دايرهم على شكل طوالي. هانتوما غادي رجعوا الفيديو اللي قبل غادي تشوفوا كي كدايره ليهم. ما اقتنعتش بهم، ما عجبونيش، بغيت انا ندير بحال هكا ديال التلفازه، ديك الطبلة ديال التلفازه انا بغيت نصايبها. نوض اختي صافي درت فرقتهم، درت ثلاثة لتحت بحال ما هكا وثلاثة خليتهم الفوق وصافي، وخويت ديك البلايصه كيف ما شفتوا. انا وهاد الحيط هذا خلات اختي فايزه قالت لي راه هذاك الحيط رجعتيه بحال الغربال، راه كل نوبه كيبان لي شي plan كنوض نحيدو كنعاود نصايبو. قالت لي فاطمة زهره هذاك الحيط راه ولا بحال الغربال، ما شاء الله وصافي. قلت لك ولكن الحمد لله، يعني من الحويجات بساطة اختي نقادوهم ونتولوهم ونصايبوهم ونقادوه الحمد لله. وكيف ما شفتوا هذوك الفازات البنات وريتهم لكم، غنديكم عند السيد اللي خديتو من عندهم، راهم ثمن مناسب بزاف، وعاد الكبيرة كيبيعها تيقول لك بهذا الكبيرة كيقول لك ب 500 ريال والصغار ب 300 ريال. في التالي خلى ليا الكبيرة ب 400 ريال والصغار ب 10 دراهم. خديت ثلاثة صغار وخديت الكبيرة هي البنات ب 50 درهم، تقاموا ليا هذوك اربعة الفازات ب 50 درهم. هنا اختي ديك الشجيره ديال المحبق، بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا دوك الشجر كيكونوا غاليين، يعني الثمن ديالهم غالي بزاف. هذه كنت خديتها اختي ب 15 درهم، راه كنت دايرهم في البالكو كدار في الظل وكدار في الشتا. جبتها اختي دخلتها قديتها تما كي درت داك الطبيصيل، يعني كتعجبني انا الخضوره، كتحمقني البنات، كتحمقني الخضوره وداكشي طبيعي في الدار. درتها اختي تما كاين، عطات منظر زوين، عطات شكل زوين. نتوما قولوا لي واش هاد الشكل اللي هكا جاكم حسن ولا الشكل الاخر؟ انا ما عرفت، نتوما قولوا لي عاود. هذيك السلة اختي كيف ما شفتوا كنت خديتها حتى هي من الفراشة درتها تما. هذه اللي درت فيها دوك المنطقة تما كنت خديتها البنات ب 400 ريال، درت فيها هكا كتعطي شكل زوين. صافي خديت اختي واحد الحيلة اللي بغيت نشاركها معكم، يعني كيف ما كتعرفوا الفيديوهات ديالي البنات راه كنبغي دائما نشارك معكم الحويجات اللي كيريحوني في الشغال ديالي واللي كيعجبوني هكا كنقاد بهم ونتسول بهم، كنقول نشاركهم معكم والله، يعني باش كنستافدوا كاملين. بالنسبة للبنات الا عندكم الفرشة هكا تلامط ولا الكواش ولا اي حاجة هكا كحيله هكا اللي كندير انايا، من الاحسن ما ديروش داك المنظف وداك الشيء كيحراشو. بالنسبة للكويت وبالنسبة لل meuble اللي عندكم هكا les canapés، les canapés اللي عندكم كتجلسوا عليهم ولا الكويت ولا اي حاجة، من الاحسن اختي ما ديروش داك ال produit، راه غير كيحرشهم وكيبقاو مكشفين. انا كتاخدي اي معطر الجو اللي عندك. بالنسبة لهذا انا حمقني بزاف، وعاد ريحته زوينة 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 فوق من القياس، غزاله، كتبقى واحد الريحة راه على طول النهار، يعني كمعطر كتبقى على طول النهار، عاد كيعطيك الرطوبة les canapés ديالكم اللي كتجلسوا عليه، الكوات، اي حاجة، الزربيه حتى هي ترشوها وتشيتوها مزيان كتولي عاد في التالي بحال يلاه تصبنات. يعني هذه حيله اللي جربتها وعجبتني بزاف، قلت نشاركها معكم باش كنستافدوا. كما كتعرفوا انا كنقول لكم الفيديوهات ديالي كنبغيو نستافدوا فيهم. هنا اختي راه صحيحه ولا سندي على قد الحارة ما نقولش لكم، راه غير هاد الشويه هادي صافي وليت كنهج. صافي اختي خديت كويس ديال الماء وجلست شربت حتى خاطري، رديت الروح خليها هما رجعت الروح لبلاصتها، عاد نضت اختي صافي نكمل. راه صحيحه ما حدنا كنكبروا ما شاء الله وصافي، الله يكون معنا. هادشي اللي غنقولوا الحمد لله على كل حال، والله الحمد لله على كل حال، الحمد لله اللي خدنا صحتنا، اللي طلب البنات يطلب صحيحته. هذا اللي كنوري لكم البنات خديتو ب 10 دراهم، خديتو من سوق التوبة البنات، من عند دوك صحاب الفراشة، فن غزال غزال غزال. هكا كنبدلو كنوعو صافي. درتو تما كيف ما شفتوا داك البخاخ درت فيها اختي داك المعطر. راه كيخلي رطب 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 الفراش وما كيحرش بحال المنظفات الاخرين. كنرشو قبل ما كنرشوه البنات كنشيس بالشيسه، كندوز الشيسه بحال ما هكا كنرشوه. هواية لا عندكم حتى شي طبعه البنات رشوة. ودوك الشيسه راه كنت خديتها غير ب5 ديال الدراهم، خديتها ب5 دراهم رطبه، هذه ديال الصابون رطبه فوق القياس. كنحك بها صافي وتنكمل بحال ما هكا البنات. كيف ما قلت لكم اختي هكا كنشيس بها بحال ما هكا، وكندير ديك الشيسه كنحك بها، راه كيحيدوا الطبايع، كتبقى ريحه زوينة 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 في ال canapé ديالكم. كيف ما هكا ديروها في الكواش، ديروها في الحوايج الا طويتوهم بحال ما هكا كتصايبوهم كلشي، كتبقى ريحه زوينة. وقولوا لي اختي هاد ال meuble TV اللي صايبت اختكم فاطمة زهره، قولوا لي يعني خرجت meuble TV بزز منه بزز منه بزز منه صافي زعما. ولكن كيف ما قلت لكم حوايج بساط، الحمد لله ولله الحمد على كل حال. والله حويجات بسيطين ونخرجوا منهم حويجات زوينين، ماشي بالشرط ما غنصايبش واحد الحاجة لا حتى تكون عندي فلوسها ويمكن لي عاد نشريها ونديرها. انا كاع عاجبيني دوك ال meuble TV اللي ولاو دابا كيديروا، وداك ديكور اللي كيديروا في الحيط وداك الشيء. ولكن ان شاء الله نقرب هذا على ما ان شاء الله الرحمن الرحيم باذن الله ندير ما احسن. وبالنسبة للاخت اللي سولتني اختي على الضوء اللي كيدوز هكا، انا هذا انت شوف خديت غير بالمتر، خديته من عند droguerie اختي، خديت منه عنده متر ونص، خديت من عنده. خديت اختي داك ال prise راه هو كتاخدي ديك اللعيبة ديالته، ركبتو ليه يعني قلت لك باغا نزوق بالسيف، باغا نخرج شي حاجة زوينة بالسيف. صافي اختي قديتو دورتو على التلفازه، عطاني واحد المنظر زوين. وفي خباركم هاد البيت هذا كان عندي انا قبل البلاصة المفضلة ديالتي اللي كنجلس فيها هي ال séjour. كان كيعجبني ال séjour وال balcon، ال balcon في الوقيته ديال الصيف راه كيحمقني نجلس فيه. في ال séjour يعني الوقيته ديال البرد كيعطيك الشكل دافي وغزال. هنا اختي هاد البيت ولا كيعجبني الشكل ديالو، يعني دافي دافي جامع الجلسة زوين. وبالنسبة لك الشجرة اختي كيف ما قلت لكم الناس اللي كيبغيو الشجيره وداكشي، هذه راه كنت خديتها قبل، يعني راه كاين الثمن ديالهم جد مناسب، وديروهم تدخلوا شي الخضوره للدار كتجي زوينة. وكيف ما شفتوا قولوا لي هاد البيت هذا كيفاش جاي اختي، هذيك اللعيبة ديال meuble TV وديك الشبيكه اللي درت تما، يعني الحمد لله. وشوفوا ديك السربيسه اللي خديتها اختي 10 ديال الدراهم غزاله. ديك الصينية حتى هي اختي خديتها من واحد السيد كيفرشني تما كاين في سوق الثوب، خديتها هكا درتها هكا غير قديت وصافي. راه الحمد لله كل نوبه كنبدل حاجة ونهز هذه كنحطها هنا ونرد هذه كنحطها هنا، والحمد لله. نتوما قولوا لي اختي كي جاتكم هاد اللي صايبت هنا ديال التلفازه، كي جاتكم ولا زوينة ولا لا؟ ردوا عليا، راه غنتسنى خصكم فاطمة زهره غتسناكم في ال commentaire. صافي اختي كملت مسحت الغبرة قديت. وكيف ما قلت لكم هذاك المعطر بداو تدخلوه حسن، الا كانت عندكم شي طبعه في التلميط ولا في ال canapé ولا في شي حاجة، ديروا اختي ديروا هذا المعطر هذا، مسحوا به احسن من ال produit اللي كتمسحوا بهم، ما كيحرش وما كيكشف وكيخلي الفراش دائما رطب وفي اللون ديالو ما كيكبهاتش. بالنسبة انا ال produit اللي كنت كنجرب اختي كانوا كيكشفوا كيبهتوا الكوات ولا اي حاجة. هذا اختي ديريهم في الكواش، رشيهم بهم، خرجيهم، نشريهم، طوي الحوايج رديهم للماريو، رشيه فيهم، كتبقى لكم رويحه في الدار ما نقولش لكم عليها كي كتبقى. خلاوها المصريين نظافة، ريحه نظافة نظافة نظافة. صافي اختي شوفوا لي الشجيره والله جات ماشي زوينة، فغيقولوا لي واش ماشي زوينة، انا بدا كنا عجبتني حفصة كتموت بالضحك يا اختي جات زوينة والله. قولوا لي نتوما يعني الشجيره ها هي الثمن ديالها جد مناسب. خذوا الحاجة اللي كدار اللي كتكون ديال الشمس، اللي كتكون على حساب الشمس وعلى حساب الظل. انا هذه ما كيأثرش فيها الشمس ما كيأثرش فيها الظل، ولكن عطات واحد الركينه زوينة زوينة بزاف. نتوما غتقولوا لي اختي، نتوما تقولوا لي واش عطات ركينه ولا لا. صافي هنا اختي خليت داكشي على ما تنشف باش صافي اختي الارض ملي ما نشفات جبت هاد ال papier هادي حيدت ديك الاخرى. مرة كنفرش هذيك اللي مدورة ديال ما عرفت شنو كيقولوا ليها، ديال القنبه ولا ما عرفت شنو، زوينة عملية ما كديرش البنات نهائيا، ما كيبانش فيها الوسخ نهائيا البنات. غير كنشدها كنفضها كنرجعها. وهذه البنات عاوتاني فرشها بحال ما هكا كيف ما عارفين من قبل، هذه كنت خديتها شحال هذه والكورونا ديالها كنت خديتهم من بيم، كانوا كيجيبوهم شحال هادو من دوك الاخرين. زوينة بزاف هذه البنات، انا ما كنضرب معاها لا تماره لا والو، كنديرها في ماكينة الصابون كتصبن. صافي اختي هنا غادي نخليو غندخلو للكوزينه، غادي نصايبوا الغديوه ديالتنا. على ما نكمل غادي نوريكم الشكل النهائي ديال البيت تخميله مزيان ونقا كون يبقى. هنا اختي كيف ما شفتوا يعني هكا الغدا هكا حاجة غير خفيفة درتها. درت الروز اختي هنايا قليته بشي شوية ديال الزيت وشي معلقه ديال الزبدة، درت فيه واحد هذيك النجيمات شنو كيسميوهم، واحد دوك ديال النجي داك ما عرفت مشات لي من بالي دوك جوج ديال النجيمات. درت واحد العود ديال القرفه كيف ما قلت لكم، درت معلقه عامرة ديال الزبده، درت شوية ديال الزيت، درت الملحة، قليتهم اختي بحال ما هكا داك الروز صافي. زدت عليه الماء طايب وسديت عليه، وزدت عليه هذا واحد النقيطه ديال الروح ديال الزهر، اللي ما كيبغيهاش كيخلي يدير غير فانيا، يعني انت اللي بغيتي. هنا اختي الدجاجة فايته مشاركة معكم شحال من منوبه، خديت الدجاج لهكا الحمد لله داكشي اللي قسم الله غادي نديرو هكا نشاركو معكم. قطعت ليه البصله، درت الثومه، درت الخرقوم عرق، درت الابزار، درت الملحة، درت سكينجبير، درت ديك العطريه البنات اللي فايته مشاركة معكم ديال البيم، وكنقاص عليه البوطه كنخليه يتقلى على خاطرو. ملي كيتقلى بحال ما هكا كنمرقو بالماء طايب صافي، وكنسد عليه اختي كنخليه يكمل الطياب ديالو. في التالي حتى كتنشف ديك المريقه وكتوقف صافي. هنا اختي الروز بعد ما باقي هنا ما كملش الطياب ديالو البنات، كيكون باقي ما كملش الطياب ديالو كنزيد ليه الزبدة، كنزيد ليه عندكم الحليب هكا بودره، ما عندكم شي صافي الزبدة كافيه. انا بالنسبة ليا كنزيد فيه الحليب هكا، اللي بغيتو نتوما بغيتو تزيدوا الحليب ما كتزيدوهش، كتزيدوا غير الزبدة. انا البنات كيبغيو، انا كنفضل في عود السكر، انا غندير لهم السكر، كندير هكا الحليب اللي كيكون حلو صافي وكيجيني احسن. غادي نحركو البنات وغادي نسد عليه، غادي نخلي البوطه مهيله يكمل الطياب ديالو، يعني كيجي بحال الا مفور، كيجي زوين وكيجي لذيذ صافي. وكنخليه على ما غادي يطيب. هنا اختي كيف ما شفتوا في ساعة كيوجد طاب الحمد لله. كتشكلوه في الشكل اللي بغيتو كيف ما قلت لكم. هذه الروح ديال الزهر بغيتو تستعملوها كتستعملوها، ما بغيتو شي كديروا داك الشاصي اللي كتكون فيها نسمه ديال الزهر. الحمد لله اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. كيف ما شفتوا هنا غنعطي البنيات يتغداو، كتجي غديوه خفيفة كيف ما كنقول لكم. الفيديوهات كنبغيو نشاركوا شي حاجات اللي كيسهلوا علينا كيف ما كتعرفوا علاش تكون فاطمة زهراء، يعني حوايج بسيطين وكنحاولوا نحطوهم، حيت العين في الحق اللي كتاكل راه ماشي العين اللي كتشبع. الحاجة ملي كنزينوها ونتولوها كتعطينا منظر زوين كنشبعوا في التالي. حطيت البنياتي هنا نتغداو الحمد لله صافي. غادي نمشي نوري لكم البيت كيفاش تيجي البنات غزال. وجربوا هكا هاد الروز هذا وهاد الطريقة ديال المريقه كتجي زوينة، كيجي الروز حلو كنوعو. يعني راه انا اغلبية بناتي كيبغيو لي الروز البنات، يعني كنحاول بطريقة كنا كنطيبوا بطريقة مخالفة باش كياكلوه لي، هما كيبغيو الروز كثر صافي. هنا اختي الحمد لله غنمشي نوري لكم البيت كيفاش جا، راه جا غزال هكا داك meuble TV. قولوا لي نتوما ولاش هاد الشكل هذا، واللي بغى يشوف الفيديو اللي قديم يرجع الفيديو اللي قديم، ولاش كي كانوا قبل. والشجرة يا اختي جات زوينة تما، جات غزاله، جات فنه. ديك الشبكة اللي خديت ديال الطبلة كيف ما قلت لكم 10 ديال الدراهم ديك السربيسه، غيقلبوها الناس. بالنسبة في سوق الثوب شارع الثوب راه كاينين حويجات زوينين وبثمن جد مناسب صافي. كيف ما قلت لكم الزربيه هذه كتعجبني عملية فوق القياس، يعني اختي كتشديها كديرها غير في الماكينة، كضربي ليها التصبينه. هادوك البنات دوك الفازات اللي وريت لكم تماكي الكبيرة راه قلت لكم احسبها ليا ب 400 ريال والصغار ب 10 دراهم. انا غنوريكم السيد فين حاط، راه كيكون البنات جهة كافور اللي في سلا جديدة، راه كيكون حدا اتصالات اللي كان نوبه كيحط جهة كافور فين كاين هذاك السويقه، ونوبه كيطلع جهة اتصالات. هذاك الشيء اللي قال لي انا داك النهار ملي سولتو كنت قلت ليه راه ما لقيتك شي تماكين، قال لي لا ما لقيتينيش هنا راه غتلقيني جهة اتصالات. ملي عاوتاني رجعت لوحده اتصالات لقيته. وكيف ما شفتوا الناس جاو نهضر زوين. ولا عجبكم الفيديو من طبيعة الحال ما تنساوش خصكم فاطمة زهراء ملي like اللي كتخليو لي من ال commentaire، كيف ما كتكبروا بيا الله يكبر بيكم، الله يفرحكم كيف ما كتفرحوني، لهلا يخطيكم عليا. والله راه كلمة شكر قليله في حقكم قليله. وبالنسبة للاخت اللي قالت لي ذكري الاسم ديالي في commentaire ديالي، والله لا يخطيك، راه وليت عرفتي عارفاكم كل وحده بسميه ديالتها في ال commentaire كتخليو لي. مرحبا والف مرحبا، مرحبا والف مرحبا بكم. وقولوا لي اختي كي جاكم هنا، راه انت راه كنوريها كنشارك معكم يعني غير حويجات بساطين. وغنقول لكم نخليكم في راحة الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنساونيش اختي بال commentaire like ديالكم. هنا هانتي راه سجلت لكم السيد فين كيكون حاط، يا اما حدا السويقه يا اما حدا اتصالات، راه عنده داكشي غزالين. يعني كيف ما شفتوا انا دوك ثلاثة خديتهم ب 50 درهم، فنين فنين فنين. يلا اختي bye bye لكم حتى الفيديو الجاي.